اذا انسرق موبايلك او ضاع، هو كان سامسونج او ايفون، تعال اعلمك الطريقة شلون تحثر عليه وبالموقع الدقيق. قبل هذا هم نتعلم شلون راح نشغل تحديد الموقع قبل لا ينسرق ونوقع بالكارثه. بالبداية من عندك الايفون قبل لا يضيع، تدخل على الاعدادات، على اسمك وعلى find my، وبعدها على find my iPhone، وتشغل كل هذه ال option ات على مود اذا ضاع، حتى اذا ما بي نت راح يشتغل عندك ويحدد لك موقع. وفي حال لا سامح الله ضاع الجهاز، تدخل على اي متصفح، حتى اذا جهاز سامسونج او اي جهاز كان، تكتب iCloud.com، تدخل على الموقع مال iCloud وتسجل دخول بهذه الطريقة، sign in، تدخل iCloud مالتك وال password، تدخلهن بشكل صحيح لحسابك. تدخل على هذه النقاط، تنطي find my، راح يطلع لك كل الأجهزة اللي مربوطة على هذا ال iCloud، AirPod، iPad، phone. اني النت شوي عندي ضعيف فما يطلع بالصورة الصحيحة. فبعدها تدخل مباشر وتحدد الموقع، تريد تغلق الجهاز، تريد تحذف بياناته، تحدد موقعه طبعا. اما اجهزة اندرويد باي شكل كانت، تدخل على الجيميل، طبعا اندرويد اقصد سامسونج وغيرها، تدخل على الجيميل على صورة حسابك. اذا من غير جهاز افتح ايميلك هنا وادخل على الجيميل، انقر على هذه الصورة، تمام، انطي إدارة حسابات جوجل، وانزل للأمان أو إعدادات الأمان وتسجيل الدخول حسب ما مكتوب بإصدار جهازك. المهم شيء اسمه الأمان. بعد الأمان تدخل على البحث على جهاز مفقود، وراح يحدد لك الأجهزة اللي رابطها أنت، وتختار الجهاز اللي تريده وراح يحدد لك موقعك. صح حمايته قليلة، مو هواي، إلا إذا كان أكو نت قريب وغيرها، بس ممكن يوصلك لجهازك. تحياتي لكم ولا تنسون تتابعوني.